انا اقول لك اغنية، ايش رايك تردين معاي؟ تردين معاي؟ شنو؟ Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am. ايش دراك؟ ايش دراك؟ ايش دراك؟ هذه الاغنية حق الامهات اللي عندهم اياها. إيه، اسمع اتابعكم بالسناب. قولي والله. واخوها صغير بعد خلود ما قصرت كل يوم تغني عندها الاغنية. صغير. إيه، إيه، صح. بأختها. و daddy finger, daddy finger, finger، شو نقول له؟ where are سعود بابا، سعود بابا، where are you? Here I am. اقول I am here. Here I am, here I am, how do you do? والله حافظه زي من الحين. اي لا ما شاء لا الله. زاهبه. لا عندكم. جابه. يعني لو تي وتقول لك ترى انا pregnant، شو يصير فيك؟ ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. إن انت شاء شو يصير فيك؟ نبي احساسك. الله. هو وقتها يطلع الاحساس، الحين صعب إني اقول شو راح يصير. زين يمكن احنا ندري عن شيء انت ما تدري عنه، نبي نفاجئك على الهواء وهي قالت لنا عنه. لا اكيد راح اكون ادري صدقيني. زين يا اخي انا بك تمثل لو دريت شنو هذا رأيك كلش؟ شوي هي ردة الفعل تصير لما تكون صاير الشيء وقتها صدق، بس ان انت تقولي لو لا. سعود مثل يعني إن لو أنا قلنا لك انها حامل راح تستانس يعني؟ اكيد راح استانس وايد، بس يعني ما راح اسوي كذي وكذي يعني. أنا يعني شو الكويتي ردة فعله هذا معروفة. هو شنو؟ الكويتي. انت تعرفينها. يا حالات الكويتية. اول ما حملتي شنو سوى ريلك؟ انا قسما بالله العظيم عشان انا ريلي يحبني واحبه نزلت دمعته. لا انت ما فهمت قصدي، يعني في ناس يعني يعني okay قصده انه ما راح ينصدم يعني ما- ويصارخ ما راح- كذي يكون ما راح اكشنه أ over. وايد ترى over. احاكيك اللي تقوله هذا كله ماخوذ خيره، راح ت over. انا اقول لك ليش؟ شلون؟ لان اذا اول طفل لك فراح تنصدم، واذا كنت تحبها صدق بمعنى حقيقي يعني انه راح تعطيك هديه، يعني هذا حبكم راح يصير. فلا تقولي لا ما over، لا راح تنزل دمعتك صراحة، انا اقول لك اياها. بس قلت لك بس بالتليفون. الياهل خليه نفسنا يعني نبي ملحة ايش حلو هالشلحه مالتنا اللي تينن زين، تهبل. وإذا بنية؟ زين هم نبيها نفسنا صراحة، ما نبيها نفسك. العافية ما يخالف. شنو عافية؟ زين خلينا ناخذها بالعقل. ايه زين بنيه تشابهني شلون؟ ليش حبيبي احنا حلوين، انت يعني بس عندك هالبيروت اللي لا، حلوين؟ لا. يا حلاتك لحتنا وملحتنا لا. ويا زين بملوحتنا عاد يوز يوز يوز. لا ما يخالف، انا قصدي ان انا تشابهي انا ملامحي انا إيه. بنيه. ايه شوف انت انت ملامحك شنك واحد ببرك ببقي. زين تخيلي هذه الملامح على بنيه شلون؟ يا حلوها راح نبتلش فيها. واي يا زين الملح. نبتلش فيها والله. حكيك هم صدق جميلين، بس ترى الملح عندنا، خفة الدم عندنا. إيه. انا اقول لك الصدق. تبي الصدق؟ إيه. لعبتنا. ايه.